بسم الله الرحمن الرحيم. عندنا التمرين ديال المستوى الثالثة إعدادي ديال النشر والتعميل، ممكن تحتاجوه في الموحد المحلي ديال الدورة الأولى. نبداو بتمرين ونحاولو نشرحو التمرين ونصحوه. دونك التمرين الأول كيقول بأن ديفلوبي لي زيكسبرسيون سويفونت. كتساوي 3 بي في بي ما بين قوسين بي ناقص 5 وعندنا كرون بي كتساوي اكس بلس 3 في فوا اكس بلس 1 والسي كتساوي 3 اكس ناقص 5 أس 2. دونك خاصنا نديفلوبي يعني انشر، يعني ديفلوبي. سؤال رقم 1 ديفلوبي بالعربية، سؤالك بالعربية كيقولك انشر العملية التالية. إذا عندنا العملية الأولى كتساوي 3 بي في بي ناقص ما بين قوسين بي ناقص 5 فاكتور دو بي ناقص 5. دونك هادي باش نشروها العملية سهلة، غنديرو كتساوي 3 بي في بي ناقص 3 بي في 5 يعني 3 بي في بي هي 3 بي أس 2 ناقص 3 بي في حيت بي و ما نقدرش نجمعوهم، دونك غنديرو 3 في 5 هي 15 ناقص 15 بي ولا بي راه كتساوي بي دونك كتساوي 3 بي أس 2 ناقص 15 بي. دونك غنمشيو للعملية الثانية، حيت هاد العملية الأولى على شكل مثلا قاعدة عامة. مثلا إلا كانت عندك في من قوسين بي زائد سي كتجيك هي في بي زائد في سي. دونك كنستعملو بحال هاد القاعدة كتستعملوها باش نشرنا هاد العملية الأولى. العملية الثانية عندنا كرون بي كتساوي عندنا العملية الثانية كرون بي كتساوي إكس زائد 3 في فاكتور دو إكس بلس 1 في إكس بلس 1. دونك هادي غادي ننشروها، نديرو عملية النشر. دونك غادي نشدو نديرو إكس في إكس زائد 1 زائد 3 في إكس زائد 1. دونك هاد إكس هادي نضربوها في إكس زائد 1 بلس 3 في هاديك إكس زائد 1. تجي العملية بهاد الطريقة كتجي ساهلة، هي إكس في إكس هي إكس أس 2 زائد إكس في 1 هي إكس زائد 3 في إكس هي 3 إكس زائد 3 في 1 هي 3. دونك هنا كنشوفو إلا كان عندنا إكس أس 2 شي جوج من إكس أس 2 كنجمعوهم، إلا كانوا كنشوفو اللي فيهم أس 2 نجمعوهم بيناتهم، اللي فيهم إكس بوحدهم نجمعوهم بيناتهم، اللي فيهم أرقام نجمعوهم. دونك هنا عندنا إكس أس 2 غير مرة وحدة غنخلوها إكس أس 2 زائد إكس زائد 3 إكس هي 4 إكس، لأن هادو نفس النوع هي 4 إكس زائد 3. دونك هادي كرون بي كتساوي إكس أس 2 زائد 4 إكس زائد 3. دونك هادي الجواب ديال العملية الثانية. دونك عملية ساهلة، إلا مشيتو بهاد الطريقة راه ساهل. دونك هاد الطريقة اللي شدنا بالقاعدة بطريقة عامة زائد بي مثلا في سي زائد دي فاكتور دو سي زائد دي دير هي في سي زائد دي بلس بي فاكتور دو سي زائد دي. دونك كتخرجها بحال هكا كتبقى غادي كيبدا لنا في العملية في التصحيح ديال العملية الثانية. دونك هنا نمشيو للعملية الثالثة. العملية الثالثة عندنا سي هي 3 إكس ناقص 5 أس 2 3 إكس ناقص 5 أس 2. هاد العملية هادي كنلاحظو بأنها هي متطابقة هامة. متطابقة هامة كنطبقوها كنطبقو متطابقة هامة اللي كتقول لنا على هاد الشكل ديال ناقص بي أس 2. دونك كنشوفو على حساب المتطابقة اللي عندنا أس 2 هادي متطابقة هامة كتقول لنا بأن إلا كانت ناقص بي أس 2 هي أس 2
ناقص جوج أ بي زائد بي أس اثنان. دوك هادي كنطبقوه هنايا. هاد هاد متطابقة هامة كنخدمو بها ديما كنخدمو بها ديريكت. هادي كيفاش منين جات هادي أس اثنان ناقص جوج أ بي أس اثنان، هادي كنخدمو بها ديما. ولكن منين جات هاد المتطابقة هامة؟ لأن ناقص بي أس اثنان هي ناقص بي في ناقص بي. دوك ناقص بي في ناقص بي هي إلا جينا نشروها تجينا في هي في ناقص بي ناقص بي في ناقص بي، هي أس اثنان ناقص بي ناقص بي ناقص مع ناقص هنا هي زائد بي أس اثنان. دونك هي أس اثنان ناقص بي ناقص ناقص جوج بي زائد بي أس اثنان. دونك هي ناقص بي أس اثنان. دونك هذه هي القاعدة متطابقة هامة حنا خرجنا. دونك هذه غير وليتكم كيفاش علاش درنا لها ناقص بي أس اثنان هي أس اثنان ناقص جوج بي زائد بي أس اثنان. هذه حيت متطابقة هامة كيفاش جات راه خرجت بحال هكا. دونك ملي حنا برهناها وكتولي تستعمل هذه المتطابقة ديما. هذه دابا حالة من متطابقة هامة، كاينين تقريبا متطابقات هامة بزاف وهذه وحدة منهم باش كنستعملوهم في التمرين دابا. إذا دابا هاد المتطابقة هامة نطبقوها في هاد السي. دونك السي عندنا هي 3 إكس ناقص 5 أس اثنان. بحال مثلا هاد هي 3 إكس و بي هي 5. دونك هي غنطبقو سي هي 3 إكس أس اثنان ناقص جوج في 3 إكس في 5 زعما ناقص جوج بي ناقص جوج بي هي 3 إكس في 5 ناقص جوج في 3 إكس في 5 زائد 5 أس اثنان على حساب هي بي أس اثنان. دونك السي هي 3 إكس أس اثنان هي 3 أس اثنان هي 9 إكس أس اثنان ناقص جوج 3 في 5 هي 15 15 في جوج هي 30 ناقص 30 إكس زائد 5 أس اثنان هي 25. دونك السي هي 9 إكس أس اثنان ناقص 3 إكس زائد 25 يعني 9 إكس أس 9 إكس أو كاري موان 30 إكس بلس 25. دونك هادي غتخرج لينا هادي دابا هو الحد ديالها لأن كل هادي فيها أس اثنان هادي إكس وهادي رقم عادي. دونك رقم صحيح. دونك هنايا سي هنا في إكس أس اثنان ناقص 30 إكس بلس 25 هي اللي استعملنا دابا في هاد العملية. دونك خرجنا بهاد الطريقة طريقة بسيطة سهلة. وثلاثة هاد القاعدة هاد العملية سي خرجناها وهاد 3 إكس أس اثنان راك عارفين نتوما القاعدة. دابا مثلا قاعدة في الرياضيات كيقولك أف بي أس إن مثلا هي أس إن ولا في بي أس إن يعني فوا بي على بويسونس إن هي أس إن فوا بي أس إن. داكشي اش درنا هنايا 3 إكس أس اثنان هي 3 أس اثنان في إكس أس اثنان 3 أس اثنان هي 9 في إكس أس اثنان. هادشي اللي استعملناه هنايا. دوك العملية باش كنستعملو كلشي العمليات ديال الرياضيات كنستعملو فيها القواعد مكنديروش شي حاجة ماشي هي هاديك ولا ماشي لوجيك. دونك القاعدة هي كتطبق، ما طبقتيش القاعدة كيخرج لك الجواب خطأ. مديرش شي قاعدة من راسك، دونك كتستعمل القاعدة اللي كتناسب التمرين وكتحاول تبسطها وتخدم بها. دابا غندوزو للتمرين رقم جوج. التمرين رقم جوج كيقول لنا في السؤال باش انا كنحاول نشرح بالنسبه للسؤال اللي كان بالفرنسيه رجعوا العربيه، اللي كان العربيه رجعوا فرنسيه. السؤال الثاني كيقول لك فاكتوريزي لي زيكسبريسيون سويفونت. فاكتوريزي هي اللي مهمه، هي فاكتوريزي يعني عمل، كتعمل عمل كدير على شكل تعميل. دونك كدير اون فاكتور. فاكتوريزي هي عمل. دونك غادي نمشيو للتمرين. عندنا قالك عمل ولا فاكتوريزي دي كتساوي 5 إكس زائد 10. هادي حيت ماشي فيها متطابقة هامة ولا هادي حيت من الدرجة عندك إكس من الدرجة الأولى ما فيهاش إكس أس اثنان ولا هادي اللي صعيبة هادي. دونك ملي غتبغي تعمل هاد دي
بين غتعمل غير الأرقام، لأن عندك 5 إكس زائد 10. دوك عندك هنا 5 وهنا عندك 10. 10 هي 5 في جوج هي 10. دونك نحاولو نقدرو نكتبوها بهذا الشكل. 5 إكس زائد 10 هي 5 في جوج. دونك نقدرو نعملو ب5، نديرو 5 التعميل ديال إكس زائد جوج. دونك هي دي كتساوي 5 فاكتور دو إكس بلس 2. دونك هاد 5 إكس بلس 2 إلا نشرتيها غتجيك هي 5 في إكس زائد 5 في جوج. 5 في جوج هي 10، 5 في إكس هي 5 إكس. دونك 5 فاكتور دو إكس بلس 2. دونك هي هادي هي دي ساهلة. نمشيو دابا ل أو عاطينا كتساوي إكس موان 7 فاكتور دو إكس بلس 1 بلس إكس موان 7 فاكتور دو 2 إكس بلس 5. دونك عندنا هنايا هاد العملية أو كتساوي إكس موان 7 فوا إكس بلس 1 زائد إكس موان 7 في 2 إكس بلس 5. دونك هنا إلا بغينا نديرو لها التعميل ديالها كنلاحظو بأن هنايا عندنا إكس موان 7 وعندنا هنا إكس موان 7. دونك كتشوف العدد ولا الرقم ولا القوس اللي كيتعاود في كيتعاود في العملية. هنا دابا مثلا لاحظنا إكس، عندنا إكس ناقص 7 وعندنا هنا إكس ناقص 7. دونك نقدرو نعملو بإكس ناقص 7. دونك نقدرو نديرو إكس موان 7 أون فاكتور، لأن إكس موان 7 عندنا هنا وعندنا إكس موان 7 هنا. اما اكس بلس 1 هنا عندنا 2 اكس بلس 1 دونك 2 اكس بلس 5 دونك لا علاقه. دونك عندنا باش نقدروا نعملوا باكس موان 7. دونك غنقدروا نرجعوا او هي اكس موان 7 اون فاكتور نعملوا ونديروا نحلوا القوس. اكس موان 7 عندنا هنايا في اكس بلس 1. دونك ملي خرجت انا اكس موان 7 بقات اكس بلس 1. غندير اكس بلس 1 هنا. ومن الأحسن ندير القوسين لداخل باش ما نغلطش. نقدر نغلط إلا ما درتش القوسين، نقدر نغلط في الإشارة ولا هادي. دونك من الأحسن نخلي قوسين. زائد هنا إكس بلس 1 هي إكس بلس 1 درتها، زائد عندي زائد هنا غندير زائد هنا. إكس موان 7 خرجتها من جوج إكس بلس 5 دونك بقات ليا جوج إكس بلس 5. دونك هاد العملية هاد أو هي هادي إكس موان 7 في إكس بلس 1 بلس إكس موان 7 في 2 إكس بلس 5. هي هادي إكس موان 7 رجعتها عملت درتها أون فاكتور ديال إكس بلس 1 زائد هاد جوج إكس بلس 5. دونك هي غنخلي هي كتساوي ندير إكس موان 7. ودابا ملي درت ما بين قوسين دابا نقدر نحيد القوسين باش نقدر بالإشارة. دونك حيدت القوسين غادي تولي إكس بلس 1 غتولي تبقى هي إكس بلس 1 زائد، حيت عندي هنا زائد وعندي هنا زائد دونك ما فيهاش تغيير. دونك زائد نقدر نحيد القوس زائد جوج إكس بلس 5. دونك هي أو هي إكس موان 7 فاكتور دو إكس. دابا دونك كنجمع لي إكس مع إكس ونجمع الأرقام بيناتهم. إكس بلس إكس هي 3 إكس زائد 1 زائد 5 هي زائد 6. دونك هي او كتساوي هي درت الفاكتوريزاسيون ديالها ولا التعميل ديالها. هي او كتساوي اكس موان 7 فوا 3 اكس بلس فاكتور دو 3 اكس بلس 6. هي خرجنا او بهاد القاعده. العمليه ساهله بسيطه. كتحاول هنايا في هاد العمليه او هادي ساهله حيت بينوا لك هنا اكس موان 7 وهنا اكس موان 7. بعض المرات ما كيبينوش، خصك تتقلب على العدد اللي كيتعاود جوج مرات باش تقدر دير ليه تعمل به. دونك عندنا هنا نمشيو لاف. اف عندنا كتساوي 49 موان 81 إيكغيك أو كاري. دونك عندنا 49 موان 81 إيكغيك أو كاري. دونك هادي 49 موان 81 إيكغيك أو كاري بغينا نديرو ليها التعميل فاكتوريزاسيون. هنا عندنا 49 عندنا هنا ناقص 81 إيكغيك أو سي 2. دوك هنا ملي كتشوفها في اللحظة الأولى كتشوف بأنك خصك تستعمل متطابقة هامة. المتطابقة هامة اللي غتستعمل هنا كتبان لك بأن غتستعمل من غيرها ما كاين ما غتستعمل. دونك هنايا المتطابقة هامة كتقول لنا بأن أس 2 ناقص بي أس 2 هي ناقص بي فاكتور دو بلس بي.
دونك أ أس 2 ناقص بي أس 2 هي أ ناقص بي في أ بلس بي. هذه متطابقة هامة حيت أ ناقص بي إلا جينا نديرو أ ناقص بي في أ زائد بي هي أ أس أ في أ هي أ أس 2 زائد أ في بي زائد أ في بي ناقص بي في أ ناقص بي في بي هي ناقص بي أس 2 أ بي ناقص بي أ هي صفر. دونك غتبقى لك في الآخر أ أس 2 ناقص بي أس 2. دونك هادو هي البرهان ديال المتطابقة هامة علاش كيديروا ليها بحال هكا. دونك هي أ أس 2 ناقص بي أس 2 هي أ ناقص بي فاكتور دو أ بلس بي. دونك هادي عندنا هادي باش نديرو ليها التعميل ديالها غنحاولو نرجعوها بالشكل ديال المتطابقة هامة. عندنا اف كتساوي 49 كتبان لينا 49 هي 7 أس 2. دونك 7 أس 2 حيت 7 في 7 هي 49 ناقص هاد 81 كتبان لينا 81 هي 9 في 9 هي 81 وعندنا إكغيك أس 2 ديجا فيها أس 2. دونك 81 هي 9 أس 2. دونك نقدر ندير ناقص 9 إكغيك لو تو أس 2 أو كاري. دونك 9 إكغيك أو كاري هي 9 أو كاري فوا إكغيك أو كاري. 9 أو كاري ولا 9 أس 2 هي 9 في 9 هي 81. دونك هادي حولت ليها الكتابة ديالها بهاد الشكل باش نحاول نرجعها على الشكل ديال أ أس 2 ناقص بي أس 2. دونك هنايا هي اف كتساوي هنايا ملي خرجت ليا في هاد الشكل ديال المتطابقة هامة هي بحال أ هي 7 و بي هي 9 إكغيك. دونك هي 7 ناقص 9 إكغيك فاكتور دو 7 في 7 زائد 9 إكغيك. دونك هي أ ناقص بي فاكتور دو أ زائد بي هي 7 ناقص 9 إكغيك فاكتور دو 7 زائد 9 إكغيك. دونك هادي دونك هي كتخرج ساهلة كتطبق على متطابقة هامة وكتخرج. إلا ما درتيش متطابقة هامة ميمكنش غادي تخرج هادي من غير المتطابقة هامة. دونك المتطابقة هامة خصك تكون حافظها. أنا درت لكم دابا البرهان ديالها كيفاش علاش أ أس 2 ناقص بي أس 2 هي أ ناقص بي فاكتور دو أ بلس بي. حنا درنا البرهان ديالها. دونك نتوما دابا هادي برهانها باش تعرفها باش تولي فاهمها منين جات. دونك من بعد كتولي تستعملها ديريكت كتستعمل القاعدة أ أس 2 ناقص بي أس 2 هي أ ناقص بي في أ زائد بي. دونك كتحاول عا كتشوف العملية كتعرف أن خاصك تطبق هاد المتطابقة هامة. دونك هذا السلام عليكم. دونك أنا بغيت إشارة نقولها لكم مثلا اللي عنده شي موحد ولا اللي عنده شي تمرين ما فاهموش مزيان يقدر يلوحو في كومونتير ونخرجو ليه ماشي مشكل.